الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 7 يوليو، الجيش الروسي يتحرك في مدينة كوبيانسك ويتقدم في عدد من الاتجاهات، كذلك في محيطها، ويواصل توسيع السيطرة في جبهة فولشانسك ضمن مقاطعة خاركيف أيضا، مع استمرار العمليات في جبهة زابوروجي والتقدمات الأوكرانية في اتجاهات جنوب دونيتسك. ما الذي يحصل؟ على كم يسيطر الجيش الروسي من مدينة كوبيانسك؟ تفاصيل سنتحدث عنها بهذا الفيديو. تأكدوا من مشاهدته للنهاية، مشاركته ليستفيد الأصدقاء، وطبعا لا تنسوا دعم القناة قدر الإمكان. نبدأ من جبهة كوبيانسك. هنا في المدينة في القسم الشمالي الغربي تمكنت الوحدات الروسية من السيطرة على مجموعة المباني الموجودة هنا بالقرب من وسط أي مركز مدينة كوبيانسك. العمليات أدت إلى السيطرة على كامل هذه المساحة كما تلاحظونها أمامكم، بعمق 910 أمتار وبعرض 450 مترا. الجيش الروسي فرض سيطرته ويواصل، يعني يكون قول الجيش الروسي، عملياته في هذا الاتجاه، محاولا الضغط بشكل كبير في هذه الأحياء والشوارع لاستكمال السيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا، بالتزامن مع عمليات واسعة النطاق تنفذها الوحدات على نطاق أوسع في هذه الجهة. القوات الروسية لم تكتفي بالسيطرة على هذه المنطقة، بل تقدمت أيضا في القسم الشمالي الغربي في أقصاه ومحيطه نحو رتكيفكا. سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة الموجودة هنا كما تشاهدونها باللون الزهري. نتحدث عن تقدم روسي بعمق نحو 2.25 كيلومتر بهذا الاتجاه، بعرض 1.25 كيلومتر كحد أقصى. الوحدات الروسية كما تلاحظون اليوم أمام ضغط كبير، يعود ذلك لقول تمكنهم من السيطرة على تكيفكا. يضغطون بشكل كبير على هذا القسم الشمالي الغربي الذي يحده نهر في هذا الاتجاه، ونهر من الجهة التي تفصل مدينة كوبيانسك إلى قسمين، ويسعى الجيش الروسي لاستكمال السيطرة وصولا إلى كامل هذه المنطقة. فهل تنجح وحدات روسية باستعادة السيطرة على كامل هذه المنطقة؟ ما رأيكم؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات. القوات الروسية بعد هذا التقدم باتت تسيطر على 61% من مدينة كوبيانسك. وأعود ويذكر القسم الشرقي تحت السيطرة، والقسم الشمالي الغربي يجري العمل عليه، ويبقى القسم الجنوبي. وهنا بالعودة إلى القسم الجنوبي نذهب إلى جبهة كوبيانسك الشرقية المقابلة لجنوبي مدينة كوبيانسك، تحديدا في بلدة كوبيانسك فيزلوفي، التي بات الجيش الروسي يعني يتمكن من التقدم بشكل أسهل من ذي قبل، حيث فرض سيطرته على هذه المساحة مع ساعات صباح 7 يوليو. فرضت القوات الروسية سيطرتها على عشرات المنازل هنا، تقدمت بعمق أكثر من 2.5 كيلومتر وبعرض الكيلومترين وسط منطقة الغابات الموجودة هنا، ووسط منطقة السكك الحديدية الموجودة هنا، ووسط المنطقة السكنية الموجودة هنا. الوحدات الروسية تتحرك في مختلف البيئات وتتقدم لتفرض سيطرتها على كامل هذه المنطقة كما تشاهدون. حاليا المعركة بين الوحدات الروسية والوحدات الأوكرانية تتركز في هذه المنطقة السكنية وفي منطقة الغابات الموجودة في هذه المنطقة. أيضا لمن لا يعلم، كوبيانسك كيزلوفي سبق ورسمتها لحضراتكم بحدود باللون البرتقالي كما تشاهدون، وتلاحظون كم تبقى تحت السيطرة الأوكرانية في كامل هذه المساحة التي أرسمها لكم باللون الأصفر. العمليات مستمرة، وكما أقول لكم منذ أيام ليست لوحدها، فالقوات الروسية تقوم بإشغال الجيش الأوكراني في مختلف قطاعات الجبهة الموجودة هنا، وتحاول قدر الإمكان فرض واقع جديد على الجيش الأوكراني. كيف سترد القوات الأوكرانية؟ هذا ما علينا انتظاره.
ماذا ستفعل القوات الروسية بعد كل ذلك؟ هذا أيضا يجب انتظاره. والآن لننتقل إلى جبهة فولشانسك، حيث الوحدات الروسية تواصل التوسع في جنوبي هذه المدينة شرقا وغربا. في الجهة الغربية أمنت الوحدات الروسية مساحة إضافية متقدمة اقتربت من فيلتشا من جهة جديدة. هذا التقدم الروسي الذي تشاهدونه أمامكم اليوم باللون الزهري كان بعمق أكثر من كيلومتر ونصف بامتداد نحو كيلومترين وربع. الوحدات الروسية تعمل على الضغط على المجموعات الأوكرانية الموجودة والتي بقيت في اتجاه فيلتشا من عدد من الاتجاهات، وتحاول إجبارها على الانسحاب والتراجع والخروج لتستكمل السيطرة على هذه البلدة الهامة. العمليات، أعود أذكركم، لا تنحصر فقط باتجاه فيلتشا، فالوحدات الروسية اليوم تضغط باتجاه يوكرينسكي، حيث تعمل وحدات الجيش الروسي انطلاقا من عدة اتجاهات نحو يوكرينسكي وبيلنا. إضافة لذلك هذا كله وسط اشتباكات قوية باتجاه بيليكولودياز. الوحدات الروسية تضغط نحو هذه البلدة الكبيرة، هذا المركز الهام جدا تحتاجها القوات الروسية لتؤمن شبكة الطرق الموجودة هنا وتغلق المنطقة في هذا الاتجاه. وطبعا هنا أعود وأرسم لكم مجددا، هنا يوجد نهر على هذا الاتجاه وعلى هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه، وبالتالي إغلاق المنطقة عند هذه النقطة أمر هام للوحدات الروسية لتصبح الدفاعات الروسية محمية أو نقول مستعينة بالتضاريس الطبيعية وغيرها. وفي الجهة الموجودة هنا الوحدات الروسية فرضت سيطرتها بشكل إضافي جنوب فولشانسك خيتوري وجنوب بوكالياني. هذه المنطقة باللون الزهري باتت تحت السيطرة الروسية، فكان التقدم بعمق نحو كيلومترين بامتداد 4 كيلومترات. الجيش الروسي تحرك ليفرض سيطرته ويستكمل العمليات المستمرة في هذه المنطقة هنا وعلى طول هذا الاتجاه وفي هذه الاتجاهات. هي عملية متكاملة تخوضها عدة فرق من الجيش الروسي، وحدات وأفواج مختلفة من هذه التشكيلات من الجيش الروسي. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى فكانت القوات الأوكرانية قد تقدمت في محور جنوب دونيتسك، تحديدا في شمال نوفوخاتسكي. الجيش الأوكراني سيطر على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم، مؤمنا مساحة إضافية استردها. هذا التقدم هو بعمق كيلومترين وربع بعرض نحو كيلومترين ونصف. الجيش الأوكراني يواصل عملياته ونشاطه في هذه المنطقة ويحاول الضغط أكثر على الوحدات الروسية الموجودة في كامل هذا النطاق الذي هو موجود وينتشر بين دانيبرو في هذا الاتجاه وبين جنوب دونيتسك في هذا الاتجاه. أما على صعيد العمليات المستمرة في اتجاهات أخرى فالوحدات الروسية تحاول الضغط قدر الإمكان في اتجاهات مختلفة في زابوروجي، ولكن عملية الضغط دقيقة جدا. مجموعات الاستطلاع الروسية تعمل بكثافة في الأمام بعد أن أمنت هيركي ومحيطها وتواصل الضغط أكثر فأكثر. أما على صعيد العمليات في جبهات كوستانتينيفكا وليمن فالمعركة قائمة ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى ساعات الصباح. أي جديد سأوافقكم به لاحقا. أتمنى من حضراتكم دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.